افاي ماشي يا خايب ديك البرامل. هاد البرامل بنرد ما خوتي الملاهم، جبنا فيهم الزيت البارح وخويناهم في ديالنا وباش نردوهم. المهم اخوتي زيدوا مع خاي باش يطلعكم حتى للسوق واحد الدويره تفوجوا معاه، ومن بعد يردكم عندنا للدار. اول حاجة نفتحوا الباب ديال الكود ديالنا. هذا الباب راه ما نقول لكم راه ما كاينش شي واحد عنده هذا الباب بحالنا بالكود، واللي عنده يصوره خلينا في commentaire. المهم طلعنا هنايا لل chantier كنوريكم الاجواء الصباحية. شوفوا تبارك الله ما شاء الله الجبل كيحمق في هذه الايام هذه مع الطبيعة والشطاطح. يا سلام، شوفوا الحومه عندنا نقية كتحمق، ديك الشي راه البلاصة ديال الأفاد، كاين لك عيل الفيلات. المهم اخوتي شوفوا انا صراحة كنصح الناس يجيو للجبل دابا في هذه الايام هذه احسن من الصيفية، حيتاش الصيفية كيكون الحرارة بزاف والمقلالين، المناخ صعيب. المهم هذه اللي كيوريكم خاي هنايا هذه هي الضمانة زعما كيعطيها مول البرامل. وهذا بعد ملي وصى راد له فلوسو. ايوا خاي جا للدار وكنت وصيتو اخوتي يجيب لي الحوت السردين حيتاش تشهيت ومشوي مع كان. المهم نهار السويقه السبت اخوتي، واخا حنا الفيديو صورناه شحال هذه ولكن عاد نمونطيوه معاكم. المهم جاب لي هنايا السردين والربيع والقهوة. حتى انا كتعجبني القهوة بزاف، ما يمكن لي شي كيعجبك كلشي ندوز كلشي يعجبها كلشي ندوز سيمانه بلا قهوة. هنايا قلت له واخاي يلا واحد البرميل كنت بديت نعمرو وشفتو جا وخلي ديك البرميل ومشيت تبعتو للدار. قلت له واخا يلا عاود عمرولي وعمرولي مسكين ما عندي ما نسالو. ما عادش وقع لينا نهار ما قلتي لا ما تعكسش. انت اصلا عمرها ما كنت معكس. لا بحال الامور هذا ما نتعكس. لا عمرك اخاي صراحة ما كنتي هذيك والله. لا هو عمرولي وكيقول لي اختي الظهر ديالي مفروع مني هنا بتماره شهرين تماره. قلت له اخي الله يجعل له ميزان الحسنات يا ربي. هنايا ديك الكسيبه ديالنا كانوا مساكن بعد سجن طويل خرجوا الحرية ومشاو تساراو وداروا، دابا رجعوا ثاني للسجن ديالهم. ايوا صافي هي لاله امينه كتسلم عليكم كتحييكم كترضي عليكم. هنايا خاي عاوتاني ما شاء الله عليه تبارك الرحمن، صليوا على النبي، حيا الفاخر. وقال لي اختي ارى انا نشوي لك السردين، واخا عماها وطيح لي واحد جوج السردينات مشى عاوتاني خسلم وراه دمت الشوايه. وهنايا انا خدامه نضرب الدجاجة بلا نمشي نخطف لي اي شي وحده. وصافي ها هو الحبيب الحباب خدام مسكين اي ستف ديك هذيك ديك السردينه. شوفوا اخوتي تهلاو في خوتكم والله، خوتكم راه واحد النعمة عطاكم الله، راه الدنيا اعطيك خوتك مرة واحدة صافي ما يمكنش تعوض الله تعطيك خوتها. سبحان الله تهلا فيا تعطيك خوتها من بعد. والله الا يعطي النصائح وما يقيش فيه شو ما عليك والله. المهم هنا خدامي اي شوش ها هو تبارك الله ما شاء الله شوية ديك السردين ولا ما عرفتش يقولوا له. شوفوا ديك الطاجين والله اخوتي شنو نقول لكم، ما عرفتش شنو عملت به مع الزربه مع الزربه، ولكن جابني انا كيعجبني السردين مع الزيت ما كيعجبنيش مع ديك la sauce. يا سلام la sauce. ايوا هنايا كنعطيو الجويجات ديالنا ياكلو تا هما ما نساوهمش ندوقوها معانا، وكنعطيو للحارس الشخصي ديالنا الدار تا هو مسكين يتغدى. وصافي هنايا تا انا نصوص الليل عملت السفنج وطيت الخاي مسكين يشوف السفنج ديالي ما تضحكوش عليه راه جا عوج ولكن راه بنين. واتاي بالشيبه كيقول له احسن من الراجل اللي الكسيب. ايوا صافي هنايا كنقول لكم بقاو بخير وتهلاو لي فراسكم، والله يخليكم ديما ديما الفوق الفوق الفوق، وراني كنبغيكم.